المشاهدين كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ صحتكم لاباس؟ الوليدات ياكم بخير وعلى خير؟ ياكم الغاية؟ ياك كلشي مزيان؟ سمحوا لي نفطر شويه مع البرد. ياكم بخير؟ اللهم لك الحمد. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو مع الثلج مع الدجاج مع هذا الخير هذا. المزيق الميدانة ماهي مدن سميط لاباس غورون صحة مشوية كلشي مزيان لاباس. الله يبارك فيكم. لا شوف جريسي لا شوف سميط، والله لك الحمد. لا يتمنى يعجب لي الفيديو هذا. اخوتي كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، والمهم بغيت غير ندير لكم هذه المقدمه هذه باش تشوفوني ونشوفكم وتسمعوني ونسمعكم. والمهم تبعوا هذا الفيديو حتى الاخر، راه منوع فيه شويه ديال المدينه شويه ديال الطبيعه. وكنتمنى يعجبكم هذا الخير هذا، وتناوصوا راسكم ووليداتكم. والسلام عليكم. إمازيغان تهلا الكفا والنون لا تنايم الفيديوهات المينايات. المهم تهلا الكفا والنون دي شيران النون بدا خيجمعو شي ناس ساعتني زيد تبعت الفيديو على الاخر. ايوا تهلا الكفا النون. الله يهنيكم، ربي يكون يعاون. تبارك الله عليكم.